بالعرض. Welcome to ArabNet. يلا صير مو speaker، مو speaker، مو speaker، ما نقدر نفتح speaker. الو، في صوت بنية؟ لا. عراقنا، مساء الخير، بشار وياكم. الو. الو، تفضل. شلونك بشار؟ الحمد لله، اهلا وسهلا بك. اخي، دزوا لي رسالة. هاي. ربحت 500 دولار. 500 دولار؟ ايه، ايش وقت اجي اخذها؟ ايش الرقم اللي جتيك من عند الرسالة؟ ها؟ الرقم اللي جتيك من عند الرسالة زين. ثلاث اربعات. ثلاث اربعات؟ ايه. ماكو ايش رسالة اخوي. انا جتنا رسالة، شنو اجيب لك تليفون اشوف لك اياه؟ يا رسائل وهمية من الانترنت. ها؟ رسائل وهمية من الانترنت. يعني شلون ال 500 دولار وين هسه؟ من اخذها؟ ها؟ ماكو 500 دولار. شنو ماكو 500؟ اخي، ال 500 ما تعطيني اياها. اعطيك اياها؟ ايه، انا قالوا لي يعني سالت بيها، قالوا لي هسه شركة تدز لك 500 دولار يعني رصيد. وين بيتكم انت؟ ها؟ وين بيتكم؟ بيتنا؟ ايه. بالمنصور. الى عاد روح لمقر الشركة بالمنصور. ايه. زين؟ يعني انت وين؟ انت هسه انت وين موجود؟ نعم. انت هسه وين موجود؟ اني ايه. بالعرصات. بالعرصات؟ ايه. خوش، زين، يعني شلون تعطي؟ يعني اجيك تعطيني 500 دولار؟ ودا اقول لك اخوي ماكو هيجي شيء. اخوي، شنو مو انت دزيت رسالة؟ شنو ماكو هيك شيء؟ اعطيني كاظم الساهر احكي وياه. هو مو قالوا مال كاظم الساهر؟ اعطيني كاظم. اعطيك كاظم. اي. تدري انت شو تسوي؟ شو اسوي؟ تروح باكر لمقر الشركة بالمنصور. ايه. زين؟ إيه. هم خابرت على ثلاث اربعات ولحيت شوية. لا، ما لحيت اخي، انا دا اطالب بحقي، انا ما لاح ولا كل شيء. اي، يعني لا تسوي لك ما لحيت وهاي. اي، لا تسوي. إيه. انا هسه راح اقفل الخط مالتك. اقفله خالي، اقفله عادي. صار. بس تدري شنو؟ ايه. بس انت قفصت علي 500 دولار. قفصت. انا اريد 500 دولار مالتي. واذا ما اعطيناك اياها؟ ها؟ واذا ما اعطيناك اياها؟ شنو ما تعطيني اياها؟ يعني شنو؟ ليش ما تعطيني اياها؟ اذا ما اعطيناك اياها شو تسوي؟ يعني ليش ما تعطيني اياها؟ لا، شو دزيت لك رسالة؟ تاقد ما دزك رسالة. كيفنا ما تاقد دزيت لك رسالة. كيفنا ما نعطيك اياها. ها؟ كيفنا هيك. ليش بكيفك؟ شنو بكيفك؟ كيفي. لا، شنو فلوس مالتي هسه، انا طيب فلوسي شنو؟ ايه، هو ما نعطيك اياها، احنا بكيفنا. تبوقني يعني؟ ايه. تبوقني؟ ايه يا ابوك. مو الله يحاسبك بعدين. ها؟ بعدين الله يحاسبك. ما يخالف، انا ورب زين. العالمين نتحاسب. مو يفصلوك من الشركة. خلي يفصلوني. شنو خلي يفصلوك؟ خلي يفصلوني. تتعيط. ها؟ تتعيط. انا دا اعيط؟ بالعكس. ها؟ بالعكس كل. الو، مرحبا، انا ابو مبارك اخويا. نعم. انا ابو محمد. اهلا وسهلا. حبيبي، شنو دازين لابني رسالة وبعدين تقولوا له انا حاط بيك ما ادري ايش قال لي الولد. ايه. شنو قال لي طز بيك؟ قام يبكي الولد. شنو؟ 500 دولار لغفتوها بالجيب، لا محلل ولا موهوب. اشكرك. حبيبي، تدلل، يوميا هيك وقت. اقول لك ابو شباب بشار. اقول لك حبيبي. ها. باكر تروح للشركة تفتح الخط مالتك، زين؟ okay. عندك تسبب لنا ازعاجات. اني؟ اي نعم. هسه تجيب 500 مال ابني. ها؟ 500 مال ابني وين؟ هسه راح اعطيك اياها خرده. انا رياض الهيتي، انت تعرف ويا من تحكي ويا رياض الهيتي. اي، وشنو يعني؟ اكبر بيع لنقات بالشورجه. هاي شنو؟ قل اخي، قل اخي.